बेशक कुरान मजीद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का खूबसूरत पैगाम है और हदायत का ज़रिया है पूरी इंसानियत के लिए। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। المختصر في السيرة النبوية. خروجه صلى الله عليه وسلم في تجارة خديجة رضي الله عنها وزواجه بها. ولما بلغ رسوله صلى الله عليه وسلم 25 سنة من عمره المبارك، خرج إلى الشام في تجارة لخديجة بنت خويلد رضي الله عنها مع غلامها ميسرة، فرأى ميسرة ما بهره من شأنه صلى الله عليه وسلم، فرجع وأخبر سيدته خديجة رضي الله عنها بما رأى، فرغبت في الزواج منه صلى الله عليه وسلم، وذلك لما رجت في ذلك من الخير الذي جمعه الله لها وفوق ما يخطر ببال بشر، فتزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم وله من العمر 25 سنة. واختلف في عمر خديجة رضي الله عنها لما تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقيل 40 سنة، وقيل 28 سنة، وقيل غير ذلك، والحق أنه لا يثبت شيء في عمرها رضي الله عنها حين تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي أول امرأة تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأول امرأة ماتت من نسائه ولم يتزوج عليها غيرها، ورزق منها جميع أولاده وبناته إلا إبراهيم، فكان من مارية القبطية. المختصر في السيرة النبوية، من تأليف الشيخ موسى بن راشد العازمي، وتقديم جمعية مودة بمملكة البحرين. إن طال شوق العالمين لبعضهم، فالشوق نحوك لا يحاط مداه. صلى عليك الله ما رفع النداء، وتحركت بالباقيات شفاه.